جنبك هنا بتحس وبتداري دموعها الصادق علشان عندها عزة نفس. ما تتعودش انك تجرح تظلم، بس في ناس جنبك هنا بتحس وبتداري دموعها الصادق علشان عندها عزة انت. ليه تتعب نفسك وتألف الحكاية المعقدة دي وتقول انك مش عايز ترتبط؟ او قولي بصراحة ان في واحدة تانية عادي، يعني مش هزعل قوي، مش هزعل خالص. عزة ومسك دموعك لما تنسى.